اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا أبا بكر. السلام عليك يا عمر. السلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم.